مرحبا. الحمد لله على سلامتك استاذ شادي. كيفك؟ شو اخبارك؟ شو اسمك انت؟ جنى؟ لك دخيل جنى، قد ايه عمرك؟ ها؟ 11؟ 12. 12؟ شو صاير معها؟ التهاب سحايا. التهاب سحايا؟ إلها هوية تأمينات نسيتها بالبيت. عم تعالجها الأمور تمام؟ لا والله ما في، ما بحسن عالج. ليه؟ امبارح صورت لها طبق محوري بالمشفى العسكري، أنا عسكري. ايه. بدي طلع مركز طرطوس. ايه. بس ما لي قدرت. بدها مصاري. طيب جنى، أول شيء بدنا ناخذ اللبس، نشتري لبس، شو رأيك؟ شو رأيك؟ طلع علي، طلع علي، خليك هون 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 هون. لك ابو اسالك. حفاضات كيلومتر 7000. اتركها اتركها اتركها. جنى يا جنى، وبحبك يا جنى، I love you. شوفي لي بوسه اول. اعملي لي بوسه هيك. يلا بدي بوسه. يلا جنى. بدي بوسه. اتركها اتركها اتركها. طلع لعندي. ورجيني الوش الحلو. بشوفك على الموبايل. ورجيني الوش الحلو. لك ورجيني الوش الحلو. 1 زائد 1. برافو عليك يا شطوره. هاي البسه برونز، عنده يمكن فرعين باللاذقيه، ب 500,000 تشتري لها لبس لها. طبعا هي البسه اطفال، تاخذ اللبس اللي بدها اياه، وهي الالبسة مقدمه من شركة برونز. هلا جينا بقى يا جنى، شو بدنا كل يوم؟ 7000 حفاضات. لك باخذك على المحل يوميا عم بطل. وانا لا تاخذني على المحل، لا تاخذني على المحل. جنى طلي لعندي. 1 زائد 1 2. طيب هي 200,000 حق الحفاضات. طلع علي، طلع علي. 1 و1 2. برافو عليكي. وهي 200,000 ثانية لا للأدوية. 2 و2. لا. 2 و2، طلع علي، طلع علي. 4. برافو عليكي. وهي رح نتابع موضوع العلاج. 1 و1. لك دخيل هالعينتين أنا. وهي صاروا 800,000. بدك شيء؟ الله يديمك. والله بحدد نكمل لنا المليون. 1 و1. لك دخيل هالعينتين. تفضل، وهي مليون ليرة. الله يديمكم يا رب. هدول كلهم إلها. إذا الله راضي. إلها. اي والله، اي والله. بتاخذها اليوم بتشتري لها اللبس. اتفقنا؟ تشتري لبس حلو. ها؟ اللهم اسمع أقوالي واستبن شكوايا. اللهم اسمع أقوالي. بابا شو رأيك اليوم نجيب الثياب؟ شو بنروح اليوم؟ إن شاء الله، إن شاء الله اليوم نروح إن شاء الله. إن شاء الله. واعطف على صوت ابتهالي، فإليك أصلي أصلي ربي.